السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا بأتم الصحة والعافية. ربي يحفظكم وربي يهنيكم ان شاء الله. على بالي راكم زعفانين مني خاطركش مانيش نحط فيديوهات لاني شوية تعبانة، راني مريضة شوية، اسأل الله الشفاء. اليوم نهار بزاف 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 هايل، فرحنا مع بنت سلفي اللي تحصلت على شهادة البكالوريا. رحنا ليها كامل نجري وفرحنا معاها، والله تستاهل مسكينة، يعني والله غير تستاهل. ومن هذا الفيديو نقول لجميع الناجحين ألف ألف مبروك، العاقبة إن شاء الله للتخرج من الجامعة. ونقول للراسبين ما زالت عندكم فرص كثيرة وإن شاء الله تحصلوا على شهادة البكالوريا. وكي رجعت للدار واش نقول لكم، هذاك الهندي اللي لقيته يستنى فيا ما عندي ما نحكي لكم. نحب الهندي ونموت عليه، هو بالنسبة لي رقم واحد في الفواكه، ما عندي ما نحكي لكم. و normal ننقيه بلا عجزة كما يقولوا كولو برد. وهنايا نخليكم البنات، اتهلاو في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.